بين المفاهيم ولا الحوايج اللي كيطلبوا مني بزاف باش ندير عليهم فيديو هي التعاونيه. اليوم غادي نهضروا على التعاونيه. فالتعاونيه في المغرب هي تجمع ديال الناس عندهم نفس الهدف وكيخدموا بتعاون باش يحققوا مصالح اقتصادية ولا اجتماعيه، وكل واحد عنده نفس الحق في التصويت، والارباح كتوزع حسب المساهمة ديال كل عضو. باش تاسس تعاونية خاص يتجمعوا على الاقل 5 ديال الناس، يديروا نظام داخلي، يتبعوا الاجراءات، ويديروا تسجيل في مكتب التنمية والتعاون. التعاونيات كتستافد من بزاف ديال الاعفاءات الضريبية اللي كتعاونها تزيد القدام، بحال الاعفاء من الضريبة على الشركات، TVA، كاين بعض الاعفاءات اخرى منهم الجمارك. هادشي كيعاون التعاونية تخدم بلا ما تخلص بزاف ديال الضرائب، خصوصا الا كانت في مجال الفلاحة ولا الصناعة التقليدية. فوق هادشي الدولة كتدعم التعاونيات وكتساعدهم يحسنوا الوضع ديالهم الاقتصادي ويحققوا التنمية بالتعاون والتنظيم.